السلام عليكم، انا هي فاطمة اللي صابوا لي la photo تاعي في القبور تاع سيد سنوسي، سيد احمد سنوسي، اللي فاين مدفونين والديا. bien sûr، اللي فاين مدفونين والديا تفاو لي السحر تاعي تاع انا، دفنوني معاهم وانا حيه. alors كنقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله في كل لنا الله، حسبي الله في كل لنا الله، حسبي الله في كل لنا الله. ما نسمحش، ما نسمحش، ما نسمحش حتى اليوم الدين، ما نسمحش. كما عذبتني في الدنيا عذابك في الاخرة ان شاء الله، وعذابك عسير ان شاء الله في جنات، في جهنم، جهنم يا رب العالمين. هذا ما نقول لك. حياتي كامل فاتت مرض، ما فهمت علاش هذا المرض. دائما نطيح مريضه، دائما نكون قاعدة تعبطني الدوخه، نطيح نمرض des fois ب la tension، ما فياش la tension، ال goitre، ما فياش ال goitre. des fois يسيبوا لي طالع، des fois ما كانش. سبحان الله العلي العظيم. خسرت دراهمي كامل على صحتي وعملت قربت تقول des fois نعمل AIT، ما فياش AIT. عملوا لي في ال numéro CCP تاعي، ما شاف منين جابوه لي. عملوا لي في دراهمي، عملوا لي، قالوا لي في الفاتح، عملوا لي في la photo تاعي. الدراهم. اكثر نقبضهم منا، نطلقهم منا. وعملوا لي cadenas، عملوا لي cadenas، تصويره، عملوا لي، بلعوا لي حياتي، بلعوا لي كل شيء. الطرقان اللي بانش عارفه نبان لهم. انا نقول لك 39 عام c'est déjà beaucoup. كي نقول لك 39 عام بلا حتى حبه، هذه تكفي وتشد.